السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكملين مع سيدنا مصعب بن عمير. وجاءت غزوة بدر وانتصر المسلمون بقى نصر عظيم جدا. ثم بعد ذلك بقى غزوة أحد، والنبي صلى الله عليه وسلم كان بيتأمل وجوه الصحابة ليشوف بقى مين هيشيل الراية النهاردة بقى في غزوة أحد. وفعلا حملها سيدنا مصعب بن عمير، وكان النصر للمسلمين في بداية معركة أحد. إلا أن الرماة خلفوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم ونزلوا من فوق الجبل، مما أدى لانتصار للكفار. في كل الظروف الصعبة دي كان سيدنا مصعب ثابت جدا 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 برايته، كان شايلها في ايده اليمين رضي الله عنه وارضاه. فجاء واحد من فرسان قريش اسمه ابن قميئة، فقطع يد اليمنى لسيدنا مصعب، فحمل الراية سيدنا مصعب بيده اليسرى، فقطعها هذا الرجل، فحملها سيدنا مصعب بعضديه، فقتله هذا الرجل بالرمح بتاعه. وكان ده مشهد الختام، بس الحقيقة ده ما كانش مشهد النهاية، ده كان مشهد الختام لحياة سيدنا مصعب. بس خلينا نشوف ايه اللي حصل بعد كده لما استشهد سيدنا مصعب وبعد انتهاء المعركة. فالحقيقة أنا هرجع بس لحظة واحدة معاكم قبل الوفاة. لما سيدنا مصعب اتضرب في ايده اليمنى كان بيقول حاجة جميلة جدا، كان بيقول: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. سبحان الله ان دي ما كانتش لسه نزلت آية، وبعد كده نزلت آية، وعشان يعني ربنا يجعل ثوابها كده في ميزانه ان شاء الله، في ميزان سيدنا مصعب بن عمير ان شاء الله. بعد انتهاء المعركة بقى وجد جثمان سيدنا مصعب بن عمير وهو في التراب ملطخ بالدماء والتراب، وقد فقد ذراعيه. يعني الموقف كان صعب جدا لأنعم وأعطر أهل قريش وأهل مكة. يعني ده انت بتتكلم بقى ان ده كان واحد، ده الراجل رقم واحد والشاب رقم واحد في التنعيم والتدليل والعطور وكل شيء، ده ملقى كده في الأرض، ومفيش يعني ملقى في الأرض في موقف صعب ظاهريا، إنما طبعا هو أكيد في الجنة وأكيد في الفردوس الأعلى إن شاء الله، نحسبه كذلك إن شاء الله. والنبي صلى الله عليه وسلم كان بيتفقد الشهداء، ولما وقف كده عند سيدنا مصعب قال مقولة جميلة جدا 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 جدا. قال له إيه النبي صلى الله عليه وسلم: لقد رأيتك بمكة وما بها أرق حلة ولا أحسن لمة منك، ثم ها أنت ذا شعث الرأس في بردة. يعني النبي صلى الله عليه وسلم بيقول له يعني أنا ما شفتش أحسن منك وما شفتش أنعم منك في الحياة دي كلها وفي مكة، ثم أنت دلوقتي هو مت كده في تراب. وحتى يعني ده لما جم يكفنوا سيدنا مصعب، جم يكفنوه بالبردة اللي هو كان لابسها، كانت البردة اللي سيدنا مصعب لابسها لو وضعوها على رأسه انكشفت قدماه، وإذا وضعوها على قدميه انكشفت رأسه. قصيرة جدا سبحان الله. شوف بقى الراجل اللي كان منعم وكان مدلل وكل الرفاهية دي، مش لاقيين يكفنوه في ايه، هدومه مش مكفياه انه يتكفن ويستر بيها جسمه كله. فالنبي صلى الله عليه وسلم يعني قال لهم يعني غطوا بيها وجهه، ووضعوا كده بعض الانواع زي الاشجار وكده على قدميه. رحم الله سيدنا مصعب، وحقا من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. وانا خلصت قصة سيدنا مصعب، بس خلينا نقف كده بقى بعقولنا عند بعض المواقف لسيدنا مصعب، ونحاول نطبقها احنا في حياتنا. مستعدين نضحي، مستعدين نضحي عشان خاطر ديننا، مستعدين نضحي عشان خاطر نقرب من ربنا سبحانه وتعالى. سيدنا مصعب بن عمير ضحى بكل حاجة، ضحى فعلا بكل حاجة. ضحى بمستواه الاجتماعي ومستواه المادي، وضحى بكل حاجة، وزهد عن هذه الدنيا عشان خاطر ربنا سبحانه وتعالى، عشان خاطر يقرب من ربنا سبحانه وتعالى. احنا بقى مستعدين نضحي بالحاجات اللي احنا بنعملها وهي اصلا حرام عشان خاطر ربنا سبحانه وتعالى ونرضيه؟ ده السؤال اللي انا حابب اختم بيه الحلقة، ويا رب يعني جميعا يا رب تكون الاجابة بالنسبة لنا ان شاء الله هنضحي، وان شاء الله هنقرب من ربنا سبحانه وتعالى اكتر واكتر ان شاء الله. وانا اول واحد فيكم ان شاء الله اعاهد نفسي قدام ربنا سبحانه وتعالى ان شاء الله اللي جاي ان شاء الله في حياتي وحياتكم جميعا ان شاء الله يكون احسن ان شاء الله. هنتظر ان شاء الله ان احنا نتواصل ان شاء الله مع بعض المره الجايه. ان شاء الله هقول لحضراتكم على الايميل ان شاء الله بتاع البرنامج ان شاء الله اللي هنتكلم بيه مع بعض. واترككم بقى ان شاء الله في رعايه الله كده لحد الاربع الجاي. جزاكم الله خيرا. نسال الله العظيم رب العرش العظيم
أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزدنا علما، وأن يجعل هذا اللقاء في ميزان حسناتنا أجمعين، وأن يجعله ذخرا لنا يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلم على أشرف من خلق الله، محمد وأحمد محمودا وعند الله شهادة وحج وزكاة صوما وصلاة، سلاما ونورا ويقينا من عند الله. وصلي وسلم على أشرف من خلق الله، اللهم صل وأحمد محمودا وعند الله شهادة وحج وزكاة صوما وصلاة، سلاما ونورا ويقينا من عند الله، سلاما ونورا ويقينا رسول الله. وصلي وسلم على أشرف من خلق الله، محمد وأحمد محمودا